الصالح يبني نفسه، أما المصلح فيبني جماعة. إن التضحية والعطاء أمران ضروريان في نمو الحياة البشرية، لأنهما يدلان على ارتقاء النفس وتأكيد إنسانية الإنسان. كلمة صاحب الرعاية يقدمها الأستاذ مكرم الغصيني، تفضل. مساء الخير وأهلا وسهلا فيكم جميعا. كان من المفترض أن يلقي هذه الكلمة رئيس المنتدى الأستاذ شوقي حمادي، ولكن لظروف قاهرة اضطرته إلى الغياب عن هذه السهرة، فشرفني حين كلفني بإلقاء كلمة المنتدى في هذا الاحتفال. الحضور الكريم، مرة جديدة نلتقي على أجنحة الشعر لنسبح في فضاءات الخيال في سهرة أردناها تعبيرا يعكس التعاون القائم بين هيئات المجتمع المدني في بعقلين وجمعياتها الأهلية، وتقديرا من منتدى الشعر للدور الرائد الذي يقوم به مركز الرعاية الأولية في جمعية بيت بعقلين، وللخدمات التي يقدمها للمرضى وذوي الحاجة للطبابة والعلاج من أبناء بلدتنا وقرى الجوار والنازحين من إخواننا السوريين، وبهدف المساعدة على تغطية بعض النفقات الناجمة عن توسيع المركز لكي يلبي الشروط المطلوبة للقيام برسالته النبيلة في زمن نحن أحوج ما نكون فيه إلى التكاتف والتضامن وتعميم مفاهيم المحبة والإلفة وزرع الخير كلما دعت الحاجة لذلك. أيها السادة، لن أسترسل في تعداد ما حققه منتدى الشعر من إنجازات خلال الفترة المنصرمة، والتي كان آخرها يوم بعقلين الثقافي في مدينة طرابلس الذي استضافته مؤسسة صفد الثقافية في إطار أسبوع طرابلس الثقافي، بل سأنتهز الفرصة لدعوة عشاق الكلمة والشعر إلى مواكبة مسيرة المنتدى التي استطعنا تثبيتها على الساحة المحلية وطرقنا من خلالها أبواب العالمية، وعلينا أن نستكمل ما بدأناه تأكيدا على موقع بعقلين ودورها الحضاري المميز، دون أن ننسى تقديم الشكر والامتنان لكل الذين ساهموا معنا في تحقيق ما تم إنجازه حتى الآن، والذين نحفظ لهم مكرماتهم ووقوفهم إلى جانبنا فلهم الشكر الجزيل. ولئن كان الشعر فنا نخبويا تصنعه اللغة، فحري بنا استضافة من لمعوا في عالمها وأبلوا البلاء الحسن في إيصالها إلى العقول، وحلقوا بنا بعيدا عن كل ما هو رمادي كئيب. فما بالكم ونحن أمام شاعرين كبيرين ودعامتين من دعائم الزجل اللبناني الذي أدرج مؤخرا على قائمة التراث البشري غير المادي لمنظمة اليونسكو باعتباره فنا يعزز التماسك الاجتماعي ويعطي شعورا بالهوية الثقافية. أسامة السمرة وحبيب بوانطون، أهلا بكما في بعقلين، محجة الشعر وحاضرة التراث التي أقامت للشاعر نصبا، وها هي تقيم للشعر عيدا بحضور نخبة من رواده المبدعين الكبار ومتذوقي الكلمة ومن المثقفين والأدباء والتربويين ومشجعي الشعر المنبري التواقين إلى سماع وصلات التطريب والتجويد وكل أنواع التحدي المقرون برقة الكلمة ورهافة التعبير وأناقة الأداء. فليحتك صوتكما
بالنعاس السابح في دواخلنا، وليهزنا فيما أحلامنا تخترق الليل لنصحو على الفرح وروائع الألوان في حقول البنفسج وأزهار الربيع. وإذ أترك كلمة المنتدى الشعرية للرئيس السابق الشاعر سعيد حمادي، فاسمحوا لي أن أشكركم جميعا على تلبيتكم دعوتنا، متمنين لكم قضاء سهرة ممتعة يصدر فيها الشاعران الكبيران معتقاتهما كما قارورة المعتق التي أفلتت سدادتها لتندرق شعرا وسحرا، ولما لا فهي للناس. أهلا وسهلا فيكم وشكرا جزيلا لك. لكل شخص منا حقوق وواجبات، عندما نطالب بحقوقنا ونقوم بواجباتنا نحو أنفسنا والمجتمع الذي نعيش فيه يمكننا أن نرتقي سلم الحياة الحرة الكريمة. كلمة الشاعر سعيد حمادي. خير وأهلا وسهلا بالجميع، إن شاء الله تكون صار حلو وتنبسطوا فيها. عناول الشعر حيكت القصيد بقواف معرقة من شغل إيدي، ولعينيكم أنا بهالليل جاي تعزفها عمن جيرة نهيدي. يا عشاق الزجل يا عشاق الزجل انتو المراية عليها بتنجلي الكلمة الجديدة، بلاكم من رفع للشعر رايي وبقيت قيمة الكلمة زهيدي. وبليلي من ليالي الشعر آي عمعقل غاب تسباع العنيدي، باسم المنتدى ومركز رعاية عزمناكم تجوا مع بعض مصر فنقدم العمر ليلي سعيد. بعقلين بعقلين يا لوحة جمالية، بعقلين يا لوحة جمالية، اسمك عتم الفجر غنيتي، عتلالك السبع القمر سهران وبتضلك مواسم ربيعية. يا أرض فخر الدين يا أرض فخر الدين يا عنوان الكتاب الفتنة الحقيقية، بالأمس كنت عاصمة لبنان لسنين بحدود الخمسمية، ولليوم بعدك من مضى الأزمان رمز الرجولة والبطولة، وعنطر العبسي بساحة الميدان منك تعلم على الفروسية. فيكي فيكي العلم والمعرفة بستان ما بتنقص غلاله ولا شوكي، وفيكي التسامح بيضة القبان وبالعدل وزناتك موفكي، وفيكي بعد من نعمة الرحمن مدارس علم تمحي الأمية ومؤسسات البر والإحسان بتسهر على فعل الخير ليلي. وفيكي وفيكي تعمر بيت للأحزان، وفيكي تعمر بيت للأحزان، إن شاء الله الحزن ما يطال شخصي، والله يطول بعمر عدنان وكل اللي ضحوا بدون منيتي. وللشعر وللشعر فيكي منتدى حرزان من نخبة رجال العصامية، يتعب عصقل الفكر والأوزان تيظهر الكلمة الخيالية. وموجود وموجود فيكي لخدمة الإنسان مركز رعاية اجتماعية، تأسس بزند الخير والإيمان، تأسس بزند العزم والإيمان بمبادرة على الخير
مبندي وحتى يضلوا مركز ومنصان. واجب علينا كلنا سودي نضحي بكم ليره من الجزدان وندعم صمود ومنهج ونحكي نقضي دموي نقضي دموي بتنقض العطشان وبحصى تسند حيط علتي وانتو نحنا الكان بالامكان واجب علينا ندعم وطيطل على الكل جاني عبير طوفي. وهلق ضروري نرجع نصلي وهلق ضروري نرجع نصلي وكفوفنا صوب السما نعلي ونطلب نتمنى لحتى تكون معكم السهرة العين بتملي وحتى زجل لبنان قدر مصون وتشفى جروحاته من العلي جبنا لكم باقي شعر موزون النمساكي بالمنثور والفلي ومين ما بيعرف أبو أنطون ومين ما بيعرف أبو أنطون الشاعر حبيب الطلطو طلي معمد بجرم المعرفة ومعجون طين المواهب من فرد بلي نغمة قصيده بيسكر الحسون وبتبلش الترغل الترغلي ويوم التحدي شفرة المسنون منه بيصيح الخصم يا دلي ومعكم أسامة ومعكم أسامة ومعكم أسامة بالوحي مسكون مثل الملك على العرش متعلي مؤدب مهذب جوهر ومكنون بيلمع مثل لمعة العسملي برقة كلامه على القلب بيمون من المر كاس المر بحلي لكن إذا بيغضب حجر طاحون بيقضي فرد برمي على الغلي وعندي تمني ضل أمور تهون والكل عقدي ينوجد حلي وحتى نخلي المستمع ممنون ويقول يا خمار صب لي بدنا شعر أصفى من الميرون بعين العقل موزون عالملي وتتحاوروا بالشكل والمضمون وتقابلوا سلاح الفكر بالفكر من دون لا مدفع ولا كلي بعقلين اسمك أجمل حروف ارتدى بين العقل واللين
عيشي على هذا بعقلين. اسمك أجمل حروف ارتدى بين العقل واللين. عيشي على هذا كيف الندى عايش على كمام الزهور. عطر الشعر عايش على زهر المنتدى. هالمنتدى بعيني إلو معنى، جايب حبايبنا تتسمعنا، والله يخلي منتدى بعقلي تيضل بالأحباب يجمعنا. الواجب نعزم بعضنا. أوفو جنة عدن كلمي بست حروف، جنة عدن كلمي بست حروف، وسبع السماوات اسمعوا مني. الله نشر على الأرض ست ظروف عتلال سبعة توزعوهني. بكل ظرف كاتب حرف اقرأ وشوف، الجنة وسحر إبداع هالفن. يا عيني يا عيني جنة عدن كلمة بست حروف، وسبع السماوات تسمعوا مني. الله بات على الأرض، الله نشر على الأرض ست ظروف عتلال سبعة توزعوهني. بكل ظرف كاتب حرف اقرأ وشوف، الجنة وسحر اعجاز هالفني. الباء بقر من الكرم بيطوف، والعين عين المي بتهني، والقاف قصر الجود والمعروف، طلع قبال الدير بتغني، واللام لون الليلة الموصوف لفي بها المنديل متكني، والياء ياقوت ويسر مرصوف، ويقظت يراع ويد بتبني، والنون نصمة نصر نهر سيوف، ونخوة نشاما بيدها بني. الله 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 الله.
الباء الباء بقر من الكرم بيطوف والعين عين المي بتهني والقاف قصر الجود والمعروف قلعة قبال الدير بتغني واللام لون الليلك الموصوف لفي وبها المنديل متكني والياء ياقوت ويسر مرصوف ويقظت يا راع ويد بتبني والنون نصمة نصر نهر سيوف ونخوة نشاما بيدها بني ويا بدر يلي بالسما بالطوف وناطر وحل اللغز مستني اجماع الحروف ومر فوق الشوف بتنزل من الجني على بعقلين بتطلع من بعقلين على ويا قمر يلي بالسما بالطوف ناطر وحل اللغز مستني جماع الحروف ومر فوق الشوف بتنزل من الجني على بعقلين بتطلع من بعقلين على الجني وانا ما بدعي ولا بقول اني انا شاعر تتحكي الناس عني يا عيني وانا ما بدعي ولا بقول اني انا شاعر تتحكي الناس عني انا بغني تخلي الامجدية تكتب على قلوب حروف فني انا بغني تأعطي العبقري بلاغة ومعرفي ونبوخ مني انا بغني بيقظة واقعية مش بحلم التأمل والتمني انا بغني بمحبة وطيب نية انا بغني تأغني الشعري واذا ما غنيتها بطلت غني يا عيني يا عيني انا ما بدعي ولا بقول اني انا شاعر تتحكي الناس عني يا عيني يا عيني انا بغني تخلي الابجدي تكتب على قلوب حروف فني انا بغني تأعطي العبقري بلاغة ومعرفي ونبوغ مني انا بغني بيقظة واقعية مش بحلم التأمل والتمني انا بغني بمحبة وطيب نية انا بغني تأغني الشعري واذا ما غنيتها بطلت غني الزجل من وقت ما غابت فحوله الزجل من يوم ما غابت
فحولوا وسع عليك الشغر صاروا يجولوا يا عيني واحد عالسطر بضل جمعة تلاتي واربعة بيحضرولو واحد ما إلو رهجي ولمعة بيعزم كام شب يزقفولو واحد ضحكتو بتضل دمعة واحد ضحكتو بتضل دمعة بدون لسان شبر نص طولو وانا رب الشعر خبرة وسمعة يا عيني هالصوت يا عمي هالصوت الله يرضى عليك يا خي نحن الجمهور اعطينا صوت إلنا فعلنا يا شوي هلا كان منيح على عيني على عيني الشعر من يوم ما غابت فحولوا وسع عليك الشعر صاروا يجولوا واحد عالسطر بضل جمعة ثلاثة وأربعة بحضرولوا واحد ما إلو رهجة ولمعة بيعزم كام شب يزقفولوا واحد ضحكتوا بالضل دمعة بدون لسان شبر نص قولوا أنا رب الشعر خبرة وسمعة ورسول المنبر بأربع افصولوا صعب تطاول على الشمس شمعة وما في شاعر اتطاول على ربه ولا منبر تمرد على رسوله يا عيني يا عيني يا عيني الله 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 يا خي مثل ما كان من اول رجالنا هي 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 ايوه يا ابو انطون نعم نعم يسعد المساء يا حبيبي هي هي هلا بيرضى للا يا ابو انطون من اول تحدي نعم نعم دبت يا رغوة الصابون حدي يا عيني يا عيني يا ابو انطون من اول تحدي تحدي دبت يا رغوة الصابون حدي وبداب تاني شوط كان الثائر حلمك رجعت نايم على ذات المخدي وبتالت مسرحية حرقت فيلمك اليوم الرابعة ولو فيك هدي اسمع وخبر رجالك وزلمك اليوم وبعد مدي وكل مدي بعقلي وعقلك وعلمي وعلمك انا مهما صغرت ما بصير قدك ومهما كبرت ما بصير قدي الله الله يا عيني يا عيني ايو يا ابو انطون من اول تحدي دبت يا رغوة الصابون حدي يا عيني ايو بتاني شوط كان الثأر حلمك رجعت نايم على ذات المخدي وبدال التحدي حرقت فيلمك اليوم الرابعة لو فيك هدي اسمع وخبر رجالك ايو ظلمك اليوم وقبل مدي وكل مدي بعقلي وعقلك وعلمي وعلمك لا لا انا مهما صغرت ما بصير قدك ومهما كبرت ما بصير قدي الله وفلتت عشواط الشعر فقمي
نعم نعم. افترسها الحوت طلعت ربع لقمة، للفلتت عشواطي الشعر فقمي. افترسها الحوت طلعت ربع لقمة، ايو الله عالسمك لما بيغضب بيبعت الهن الحيتان نقمي. للفلتت عشواطي الشعر فقمي. افترسها الحوت طلعت ربع لقمي، الله عالسمك لما بيغضب بيبعت إلهم الحيتان نقمي. يا ابو انطون ما في اليوم مهرب، اعلقت عالفخ يا ابو نفس جقمي. ان الطقمك نوبر ناعم يا ارنب، ايو انا وبر الصباع قماش طقمي. يا الله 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 الله. وبكل منبر تحدي وكل ملعب للع ظهرك راسم الصفر المكعب، وانا اصعب رام عالكل رقمي. الله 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 الله. يا ابو انطون ليش خربت عشك وانا لدريتك ولما يتقشك. يا ابو انطون ليش خربت عشك وانا لدريتك ولما يتقشك. انا حضنتك وقت ما الغير فاتك، درت وشي عليك برمت وشك قبل ما الريح تمحي ذكرياتك، وقبل ما البين بسهامه يرشك. السفينة أبحرت أنقذ حياتك، اللي قالك في جبل يحميك غشك. الجبل ما بيقدر يأمن نجاتك، ولأنك ما ركبت على السفينة إجا الطوفان يا كنعان أشاك. الله الله الله. للا قبل ما الريح تمحي ذكرياتك، وقبل ما البين بسهام ويرشك. الله الله الله. السفينة أبحرت أنقذ حياتك، اللي قالك في جبل يحميك غشك. غشك الجبل ما بيقدر يأمن نجاتك، ايو لأنك ما ركبت على السفينة إجا الطوفان يا كنعان أشاك. هيدا كنعان ابن سيدنا نوح اللي عصى أمره. ايو يا عالق فوق كفي وتحت دفي. نعم نعم. ايو يا عالق فوق كفي وتحت دفي. دفي السما دفي وسطح الارض كفي. يا عيني يا عيني. ايو يا عالق فوق كفي وتحت دفي السما دفي وسطح الارض دفي كفي بين ارض وسما. ايو بين ارض وسما مبرمج حركتك، ايو بايدي خيطك تنطوط بكفي. بميدان السبق لما زركتك رماك حصانك على شوار حفي.
اوعى طاحون الشعر لما فركتك اطلقت خفة القش بكل خفي عزمت العصف عليك وتركتك وتنظف بيدر بدادون منك جاي عليك ببعقلي الكفي الله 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 يا عيني بدنا نتعب نحن وياك الليلة ايو يا عالي فوق كفي وتحت دفي السماء دفي وسطح الأرض كفي بين أرض وسما برمج حركتك بكفي خيطك تبهور بكفي بميدان السبق لما زركتك رماك حصانك على شوار حفي وعطحون الشعر لما فركتك اطلعت خفة القش بكل خفي عزمت العصف عليك وتركتك وتنظف بيدر بدادون منك جاي عليك ببعقلي كفي ورا شمس العصر في ليل جاي ورا شمس العصر في ليل جاي ورا الابيض في اسود على المراي يا عيني ورا شمس العصر في ليل جاي ورا الابيض في اسود عالمراي ورا اللوحة الجميلة قماش أجرد ورا اللوحة الجميلة قماش أجرد ورا القاضي في جرم وفي جناية ورا القائد ألف جندي مجند ورا المدفع فشك فاضي كفاية ورا جنح الحمام غراب أسود ورا موسى يا فرعون النهاية وأنا مثل الإمام بكل معبد عند لا أنا مثل الإمام بكل معبد وراي بتوقفوا حتى تصلوا بعد ما أسكت بتحكوا وراي يلا هلا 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 الليفل بس علي لي شوي يا بعقلين يا بعقلين يا العم صاني يا عيني يا عيني عطيتي المرجل منك حصاني تزورك بسرج حصان المعنى وبأرضك ما ركع مرة حصاني يا بعقلين يا ألعم صاني عطيت المرجل منك حصاني تزورك بسرج
احسان المعنى وبارضك ما ركع مره احصاني. شعبك جزء منك جزء منا، يا عيني يا عيني. اترابك خير كل الخير جاني، العيش المشترك فيك تغنى، ما فرقت دياني عن دياني. لك شعبك جزء منك جزء منا، يا عيني. اترابك خير كل الخير جاني، العيش المشترك فيك يتغنى، ما فرقت دياني عن دياني. فخر الدين منك مجد جنة، يا عيني يا عيني. ولبس بالقصر مشلح ارجواني، وبعنجر دوب اشفار الاسنة، تصار الارز يتقبل فهاني. حلو حلو حلو. ولد فخر الدين منك مجد جنة، ولبس بالقصر مشلح ارجواني، بعنجر دوب شفار الاسنة، تصار الارز يتقبل فهاني. ويا فخر الدين قلبي شو تمنى، زمانك لو يسائب عزماني. انا وياك فخرين بوطننا، انت بالحكم فخر الدين اول، انا بالشعر فخر الدين. الله الله الله. حلو يا حبيب. حلو يا ابو عطور. حلو. ويا فخر الدين، فخر الدين منك مجد جنة، ولبس بالقصر مشلح ارجواني، بعنجر دوب شفار الاسنة، تصار الارز يتقبل تهاني. ويا فخر الدين قلبي شو تمنى، زمانك لو يسائب عزماني، انا وياك فخرين بوطننا، انت بالحكم فخر الدين اول، انا بالشعر فخر الدين. الله الله. حلو يا حبيبي. ويا أسامة الوفي يا ورد جوري. حلو. يا أسامة الوفي يا ورد جوري، يا شمعة موهب بهيكل ندوري. يا عيني يا عيني. ولك ما بجرح شعورك يا قمرنا، شعورك حس طالع من شعوري. حلو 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 حلو. ويا أسامة الوفي يا ورد جوري، يا شمعة موهب بهيكل ندوري، ما رح بجرح شعورك يا أمرنا، شعورك حس طالع من شعوري. ولك أنا وياك هالدرب اختصرنا، نعم نعم. اسطورك شعر توأم مع اسطوري. حلو. أنا وياك هالليل انتظرنا،
وحضورك زاد قيمي ع حضوري. انا وياك جولي ما خسرنا بذات السرب وطيورك طيوري. شبقنا جناحنا وعشوف طرنا نسر سوري نسر لبنان حدو نسر لبنان حدو نسر سوري. يا عيني عليك حلو يا حبيبي حلو يا حلو. حلو يا حبيب لك انا رح عيدها وعزز حضوري وغني بصوت اقوى من الكفوري. حلو ويا اسامه انا رح عيدها بصوت الجهوري. يا عيني وغني بصوت اقوى من الكفوري. يا اسامه الوفي يا ورد جوري يا شمعة موهبي بهيكل اندوري. ما بجرح لك شعورك يا قمرنا شعورك حس طالع من شعوري. انا وياك هالرحلة اختصرنا اسطورك شعر توأم مع سطوري. انا وياك هالليل انتظرنا وحضورك زاد قيمي ع حضوري. انا وياك جولي ما خسرنا بذات السرب وطيورك طيوري. شبقنا جناحنا اوعى تشوف طرنا نسر سوري نسر لبنان حدو نسر لبنان حدو نسر سوري. حلو حلو يا عيني يا حبيبي. ولا تفكر بانك نسر قاسي عم بمزح معك قدام ناسي. حلو حلو يا حبيبي عيني حلو يا حبيبي. انا عارفين تقبط شرا يا ولا تفكر بانك نسر قاسي عم بمزح معك قدام ناسي. ولك انت عصفور وجناحك طري عليك مبهبطة طلقة قواسي. حلو يا حبيب ولا تفكر بانك نسر قاسي عم بمزح معك قدام ناسي. ولك انت عصفور وجناحك طري عليك مبهبطة طلقة قواسي. انا بروكز اتكرم علي وعطاني مقعد بأكرى وكماسي. انا الشحرور قدم لي هدية كرسي مجد طلعت عقياسي. وقبل ما نحسم الحفلة سوية وقبل ما شربك من سم كاسي رح تقشع بعد حفلة قوية. انا فوق الكراسي رقصوني ان تلموك من تحت الكراسي. حلو حلو يا حبيب يا حبيب لك هذا كان زحلة ولك هذا كان زحلة. ولك لا تفكر بانك نسر قاسي عم بمزح معك قدام ناسي. ولك انت عصفور وجناحك طري عليك مبهبطة طلقت واسي قواسي. انا بروكز اتكرم علي وعطاني مطرح وبنش حواسي. يا عيني انا الشحرور قدم لي هديه
كرسي مجد طلعت ع ياسين. وقبل ما نحسم العركي سوي وقبل ما شربك من سم كاسي رح تقشع بعد حفلي قوي. انا فوق الكراسي رقصوني ان تلموك من تحت الكراسي. حلو يا حبيبا. وعلى بعقلين وببعقلين شوفوا اليوم ملا شاعر ما قدر هالعين ملا. نعم نعم. جاي المي بالسلي عبي افتكر حاله جرار الشعر ملا. يا عيني اه. ولك يا أسامة اللي شفتك ويا سمرة اللي شايفك مش عم تلبي كلامك فارغ وشعرك حيالله عنك قد ما يقولوا بمحبي لا رح صدق ولا بقلك اسم الله. اذا كاهن بيقلي انت جبي بنكر كاهن بايمان صلى. اذا المؤمن بيقلي انت ابي الجرح الجرس رح بقدشو لولا تلا. واذا البيدر بيقلي انت حبي ما باكل من طحين القمح والله وصرت عشوائي رح اكفر بربي. ولك اذا الله بيقلي انت شاعر انا ما عدت رح امن بالله. زقف انت زقف ايه زقف. وببعقلين شوفوا اليوم ملا شاعر ما قدر هالعين ملا ملا. جاي المي بالسلي عبي افتكر حال وجرار الشعر ملا. ويا سمرة شايفك مش عم تلبي كلامك فارغ وشعرك حيالله عنك قد ما يقولوا بمحبي لا رح صدق ولا بقلك اسم الله. اذا كاهن بيقلي انت جبي بنكر كاهن بايمان صلى. اذا المؤمن بيقلي انت ابي الجرس رح نزلوا لولاد دلا. واذا البيدر بيقلي انت حبي ما باكل من طحين القمح والله وصرت عشوائي رح اكفر بربي. ولك اذا الله بيقلي انت شاعر انا ما عدت رح امن بالله. وانا الله على المنبر برزني. نعم نعم. وبعنق الموهبة خرزي خرزني. ولك انا شو فيك مش عم تسمع. ولك انا الله على المنبر برزني. نعم نعم. وبعنق الموهبة خرزي خرزني. وتقب امر افرف اوعى الكل سايد علم للشعر عالقمي غرزني. رجع رجع تيزيد عحسابي الفوايد هداني من المواهب الف وزني. وتيلهمني صرت عالكل قايد اجا عالحلم وعاني ونكزني. الله الله حلو حبيبا. لك انا الله على المنبر برزني. وبعنق الموهب خرزي خرزني. وتقب امر افرف
اوعى الكل سايد علم للشعر عالقمة غرزني رجع تيزيد عحسابي الفوايد عطاني من المواهب ألف وزني وتي الهمني صرت عالكل آيد اجا من الحلم وعاني ونكزني ويا سمر القاصد تغير عوايد عليك الشعر دللني وغمزني ولك انت صندوق ومعبى جرايد ما فيك تكون للابداع خزني ولك انت وزنك بتقل الدم زايد وانا شاعر بوزن الريش وزني وبوزن الجسم وبوزن القصايد انا بالجسم وزني غير وزنك انت بالشعر وزنك غير وزني هلا السمكي بتفوت وبتموت بين شباك البحارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق بالسنارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق بالسنارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق بالسنارة السمكي بتفوت وبتموت بين شباك البحارة اللي بتفلت من دم الحوت رح تعلق بالسنارة اللي بتفلت من دم الحوت رح تعلق عالسنارة اللي بتفلت من دم الحوت رح تعلق عالسنارة المنبر بحر الأطلنطيك مع ما يبلع ما بيشبع لصت في طمعاني فيك ولا فيك اللولو بيطمع ولا فيك اللولو بيطمع ولا فيك اللولو بيطمع اقبال الصياد الجايك سمكة سردين بتطمع خسارة لو طعم بسويك ولو كلت الطعم خسارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة السمكي بتفوت وبتموت بين شباك البحارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة لا بقدر وعيك ووعيك تيطلع شعرك أنصع ومجبور الليل داريك علي الدلل والدلع علي الدلل والدلع علي الدلل والدلع المنبر بحر الأطلنطيك مهما يبلع ما بيشبع لصت في طمعاني فيك ولا فيك اللولو بيطمع ولا فيك اللولو بيطمع ولا فيك اللولو بيطمع اقبال الصياد الجايك سمكة سردين بتطلع خسارة لو طعم بسويك ولو قلت الطعم خسارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة اللي بتفلت من تم الحوت رح تعلق عالسنارة يا حوت الجاي عالدوم من السردين تجمع قوت نعم حلو لما بتفطر بعد الصوم بدك تتسمم وتموت الله الله اول خضر اقبال القوم
بأول غارة شك الحوت وجاي تاني خضر اليوم يشكك من أول غارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على الستارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على الستارة ولك غرقتك من بعد العوم وهلأ لما نغني بيوت وحدي رح سرب عن نوم ورح بتسرب بالتابوت ورح بتسرب بالتابوت ورح بتسرب بالتابوت لك أول خضر قبال القوم بأول غارة شك الحوت نعم. وجاي تاني خضر اليوم يشكك من أول غارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على الستارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على الستارة اللي بتفلت من تم الحوت راح تعلق على الستارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة لا لا الله من ماضي التكوين عارمح الخضر تجلى الله من ماضي التكوين عارمح الخضر اتجلى وببطن الحوت من سنين يونان استغفر الله وكيف بدك تقتل تنين وتتصيد حوت اسم الله وانتو رمحك موصولين طلعتوا طول السيجارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة على عيني على عيني للا بشكي والشكوى عمين بيقولوا الشكوى لالله نعم نعم للا بشكي والشكوى عمين بيقولوا الشكوى الالله جاي ابن تلت سنين عاستاذه يتعلم لك كيف بدك تقتل تنين وتتصيد حوت اسم الله كيف بدك تقتل تنين وتتصيد حوت اسم الله وانتو رمحك موصولين طلعتوا طول السيجارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة سيجارة سيجارة وفي من سنين شفاف الحلوين بتنبل حلو حلو يا حبيبي سيجارة وفي من سنين شفاف الحلوين بتنبل قلبي كب علي بنزين بيرجع محروق ومنشل لكن ان من التكوين انجاصة مزروعة بالجل وشو بيلبق لك يا مسكين تنام بكعب الصحارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة بتفلت من تم الحوت راح تعلق على السنارة لك بعرف عمري ثلاث سنين نعم حلو يا حبيبي بعرف عمري ثلاث سنين ومشكلتك ما إلها حل ولك ما بحلق لك بالسكين رح احلق لك من دون بلو رح احلق لك من دون بلو رح احلق لك من دون بلو سيجارة وفي من سنين شفاف الحلوين بتنبل حلو قلبي كب علي بنزين بيحرق حاله وبينشل لكن ان من التكوين انجاصة مدفوني بالجل وشو بيلبق لك يا مسكين تكون بكعب الصحارة
جبت فلان من الحوت راح تعلق عالسنارة جبت فلان من الحوت راح تعلق عالسنارة السيجارة بتأذي الجليل مضرة ومرة وما بتنحب نعم السيجارة بتأذي الجليل مضرة ومرة وما بتنحب بالنار بتقسمها اسمين الأول حرق الثاني كب الأول حرق الثاني كب الأول حرق الثاني كب السيجارة بتأذي الجيلين مضرة ومرة وما بتنحب النار بتقسمها اسمين الأول حرق الثاني كب ونجاصة جاي من وين جاي من جنات الرب لك حلوة للدم وللعين وما فيها طعم مرارة جبت فلات من دم الحوت راح تعلق عالسنارة جبت فلات من دم الحوت راح تعلق عالسنارة اعشقت السيجارة يا زين وقدش بدك تشرب حب عشقت السيجارة يا زين وقدش بدك تشرب حب عم تأذي ابن السنتين بتأذي الشايب مثل الشب ونجاصة جاي من وين جاي من جنات الرب حلوي للتم وللعين وما فيها طعم مرارة تفلت من تم الحوت راح تعلق عالسنارة تفلت من تم الحوت راح تعلق عالسنارة إن كانك تفاحة بهالعصر اخرتك بحساب الدين ان كانك شجرة تخين الخسر اخرتك اول تشرين ان كنت نجاسة بقلب القصر اخرتك تحت السكين ان كانك ليموني للعصر اخرتك بالعصارة افتفلت من تم الحوت راح تعلق عالسنارة افتفلت من تم الحوت راح تعلق عالسنارة لك بيحبوني اهل العصر بيحبوني بارض الصين بيحبوني بدولة مصر وبيحبوني السوريين وبيحبوني السوريين وبيحبوني السوريين بيحبوني رجال النصر وحبوني الزحلاويين ولك بيحبوني أهل العصر بيحبوني بأرض الصين ولك بيحبوني بدولة مصر وحبوني السوري وبيحبوني السوريين إن كانك تفاحة شو ولك حبوني بدولة مصر وبيحبوني السوريين وبيحبوني أهل العصر وحبوني رجال بعقلين إن كانك تفاحة بهالعصر آخرتك بحساب الدين إن كانك شجرة تخين الخصر آخرتك أول تشرين إن كنت نجاسة بقلب القصر آخرتك تحت السكين إن كانك ليموني للعصر آخرتك بالعصارة افتفلت من تم الحوت راح تعلق عالسنارة افتفلت من تم الحوت راح تعلق عالسنارة إنجاص وتفاح وليمون تلت فواكه من الجنة انجاص وتفاح وليمون تلت فواكه من الجنة تركني شجرة بأحلى غصون الجوعان بياكل مني السيجارة اخت الغليون تخويته انت وهني بلا نار مطفي بتكونوا حتى تولع وتغني لا تزعل يا ابو انطون رح وكل مالك عني
يحمي جهنم والقاتون ويجيب لك جمره ونارا اكتفلت من دم الحوت راح تعلق عالسناره اكتفلت من دم الحوت راح تعلق عالسناره ان جا صوت تفاح وليمون تلتف ويك من الجنه اتركني شجرة بأغنى غصون الجوعان بياكل مني السيجارة اخت الغليون اتخويتوا انتوا هني ابلا نار مطفي بتكونوا حتى تولع وتغني لا تزعل يا ابو انطون لحوك المالك عني يحمي جهنم والقاتون ويجيب لك جمرة ونارا اكتفلت من دم الحوت راح تعلق عالسنارة اكتفلت من دم الحوت راح تعلق عالسنارة يلا هلا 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 اتجهز يا سمرة اتجهز يا سمرة وجهز ورق النعي عزراي للمنبر على روحك دعي اتجهز يا سمرة وجهز ورق النعي عزراي للمنبر على روحك دعي ولك مازال دبشك غير صخرة مقلعي ومازال جفتك غير هبجة مدفعي حلو حلو يا حبيبي ومازال مش مثلي انت بعد السعي ومازال عقلك غير عقلي بالوعي ولك بعقل ببعقلين رح غني معك بعقلين ببعقلين بتغني معي ببعقلين بتغني سمرة الزوق حفلتنا رعي وبغابة اللبوات قرقورك رعي ولك كلمة عن تفتحك حكي جلدك رعي رح تقشع الكرباج بجنابك رعي الليل يا سمرة الذوق حفلتنا رعي وبغابة الأبوات قرقورك رعي وكلمة عن تفتحك حكي جلدك رعي رح تقشع الكرباج بجنابك رعي ومازال دبشك غير صخرة مقلعي ومازال جفتك غير هبجة مدفعي ومازال مش مثلي انت بعد السعي ومازال عقلك غير عقلي بالوعي بعقل ببعقلين رح غني معك بعقلين ببعقلين بتغني معي بعقلين ببعقلين بتغني معي بعقلين ببعقلين بتغني معي يلا هلا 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 اوه
لا من قبل ما تهين الرخام مقلعه لملم من الأحقور دبشك وجمعه من قبل ما تهين الرخام بمقلعه لملم من الأحقور دبشك وجمعه ولو لملم يا عزرائيل جيشك واتبعوا بعتبة إله الشعر بدكن تركعوا ولملم يا عزرائيل جيشك واتبعوا بعتبة إله الشعر بدكن تركعوا حاور رجل عاقل حكيم بموقعه عقل بعقل يا بيبنى يا بيقنعك يا بتقنعه وحاور صبي بعقلي ما بينجح معك واخوات بعشر عقول ما بتنجح معك واخوات بعشر عقول ما بتنجح معك اخوات بعشر